مين قال إنه ما منقدر ناكل شاورما ونحن عاملين دايت أو متبعين نظام صحي؟ هذا المفهوم غلط، وبهالسلسلة الفيديوهات رح أساعدكن لنسهل الأمور على حالنا بالدايت ونكون عم ناكل أي شي بشرط إنه يتحضر بطريقة صحية ونعرف كمية البروتين الكاربس والدهون اللي عم تدخل على جسمنا من دون طرق صعبة وتعقيدية. ويلي ما مشترك بالقناة ينزل يكبس على زر الاشتراك ويلا لنبلش وصفتنا لليوم. اليوم وجبتنا شاورمة اللحمة وبدنا نحضرها بقطعة ستيك. لحتى تقدروا تفرموا اللحمة بشكل رقيق بنصحكن انه تحطوها بالفريزر لتجمد شوي وتقدروا تقصوها بهالسماكة، وبتكون تقريبا بحجم الإصبع ورقيقة. لو صارت أسمك شوي ما في مشكلة، حسب كل شخص وكيف بحب وبرغب، بس الرقيقة بتكون أسرع بالاستواء. ونسيت أقلكن إنه كمية اللحمة المستعملة بوصفة اليوم هي 750 جرام تقريبا. وهلأ بعد ما خلصنا فرم بدنا نتبل اللحمة وبعدين رح نريحها بالبراد لمدة ساعتين لثلاث. عندي معلقة صغيرة ملح، ومعلقة صغيرة فلفل أسود، معلقة صغيرة بودرة الثوم، ومعلقة صغيرة بودرة البصل، وعندي هون معلقة صغيرة بابريكا مدخنة أو بابريكا عادية حسب المتوفرة بالبيت، ربع معلقة صغيرة من القرفة، ونص معلقة صغيرة من الزنجبيل. وبعدين منعصر ليمونة كاملة ومنضيفها على اللحم. الليمون كتير مهم مشان يطري اللحم ويسرع عملية الاستواء. وعلى هالكمية اللحمة رح نضيف بس معلقتين كبار من زيت الزيتون، لأن متل ما بتعرفوا إنه زيت الزيتون فيه سعرات حرارية عالية ونحن ما بدنا نرفع الكالوري بهاي الوجبة. وآخر الشي منحط معلقتين كبار من الخل ومنخلط كتير منيح اللحمة مع التوابل، منغطي اللحمة ومنحطها بالبراد لمدة ساعتين لثلاثة. منجيب حبتين بطاطا كبار أو 3 حبات بشرط يكون وزنهم تقريبا 350 جرام. منغسلن منيح ومنقطعن على شكل أصابع سميكة. منحط البطاطا بالصينية ومنرش عليها التوابل. عندي ربع معلقة من بابريكا مدخنة أو بابريكا عادية حسب المتوفر، ربع معلقة من الفلفل الأسود، رشة ملح، وربع معلقة من بودرة الثوم. وآخر الشي منزيد عليها شوية زيت زيتون. وبخلط التوابل مع البطاطا بشكل كتير منيح، وبكون من قبل محمية الفرن على درجة حرارة 200 فوق وتحت. منحط البطاطا بالفرن بالنص لمدة تتراوح بين 20 ل 30 دقيقة حسب الفرن الموجود عندكم. هلا بدنا نحضر السلطة. عنا بصلة رح نقطعها لشرايح، وباقة بقدونس صغيرة منفرمها فرم ناعم. منستعمل 3/4 الكمية للسلطة، والربع الباقي رح نستعمله بعدين مع اللحمة. منزيد معلقة كبيرة من السماق ومنعصر عليها ليمونة كاملة. سلطتنا مكونة بس من 4 مكونات، منخلطن كتير منيح مع بعض ومنحطها على طرف أو بالبراد. هاي السلطة منسميها عنا بسوريا البيواز، ومنقدمها دايما مع المشاوي وشاورما اللحمة. وانتو اكتبولي بالكومنتات من أي بلد عم بتتابعوني وشو بتسموا هالسلطة ببلدكم. وهلأ صار وقت إنه نطالع اللحمة من البراد لنقليها. وبالنسبة للقلي رح نستعمل قطعة صغيرة من الزبدة تقريبا 15 جرام. مندوب الزبدة ومنبدأ بتقلاية اللحمة على حرارة عالية لمدة 15 دقيقة لحتى تنشف المية اللي طلعت من اللحمة. وبعد ما نشفت مية اللحمة منزيد عليها ربع الكمية من البقدونس، منحركها منطفي النار. البطاطا صارت جاهزة، منطلعها من الفرن وما بيبقى علينا غير تحضير الصوص. عندي بالصحن 3 معالق كبار لبن زبادي لايت، منضيف عليها معلقة كبيرة مايونيز لايت، ربع معلقة صغيرة من البابريكا، نص معلقة صغيرة بودرة ثوم، ورشة ملح. وبعد ما خلصت وصفتنا لليوم رح خبركم انه هالكمية بتتقسم على 4 وجبات، وكل وجبة بتحتوي على 520 سعرة حرارية، 48 جرام بروتين، 39 جرام كربوهيدرات، و11 جرام من الدهون. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا تحطوا لايك وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل شي جديد، ولا تشجعونا نستمر، وبشوفكم بالفيديو اللي جاي.